دي شوية أسرار على الواتساب أنا متأكدة 100% إن ناس كتير جدا ما تعرفهاش، فتأكد إن أنت تشوف الفيديو ده للآخر عشان لازم تعرف المميزات دي، لأن هي هتفرق معاك بنسبة كبيرة جدا في استخدامك. أنا إيمان محمد ومستنية منك لو عجبك الفيديو ده تعمل لايك وتشترك في قناتي على اليوتيوب عشان صدقني أنت فايتك كتير. لو عاوز لما حد يبعتلك على الواتساب يظهر عنده علامة صح واحدة بدل علامتين، عشان يعني يكون الإنترنت مقفول على الواتساب بس شغال في بقية الموبايل عادي جدا بدون برامج، كل اللي عليك تعمل التالي: تفتح تطبيق الواتساب، تروح للإعدادات وبعدين للتخزين والبيانات. من هنا هتلاقي في حاجة عندك اسمها كلمة الوكيل. لو دخلت على المكان ده وكتبت الرقم اللي قدامك على الشاشة وبعدين ضغطت حفظ وبعدين رجعت ورا وفعلت اختيار الوكيل، دلوقتي لو أي حد بعت لك رسالة هيظهر عنده علامة صح واحدة رغم ان انت اونلاين عادي وبتستخدم بقية الموبايل. ولو عاوز تقفل الاختيار ده كل اللي عليك تقفل اختيار الوكيل. اما السر ده على واتساب فهو يقدر حرفيا ينقذ حياتك في يوم من الايام، وبنصح بيه جدا تحديدا للبنات. كل اللي عليك تعمله ان انت لما تكون في محادثة مع حد وحابب ان هو يعرف مكانك اول باول، تضغط على علامة المشبك اللي عندك دي وبعدين تختار الموقع. كل اللي عليك تختار مشاركة الموقع المباشر. بعد ما تضغط على الاختيار ده هيكون عندك هنا مدة زمنية بداية من 15 دقيقة ولحد 8 ساعات. لو ضغطت على شير لوكيشن او بعت الموقع ده زي ما هو كده في محادثة للشخص ده، فالشخص ده هيقدر يعرف مكانك اول باول على الخريطة انت فين بالظبط. يعني مثلا بتكون مفيدة جدا في حالة لو انت عاوز الشخص ده يطمن عليك اول باول ويعرف مكانك فين عشان يقدر يوصلك وقت ما هو عايز خلال المدة الزمنية اللي انت حددتها، وتقدر توقف الاتصال ده وقت ما تحب بمجرد ما تضغط على ايقاف المشاركة. الطريقة دي بتخليك تقدر تقرا رسائل اي حد وحتى تشوف الحالات اللي هو بينزلها بدون ما يظهر عنده ان انت شفتهم، كل ده بشكل مخفي بدون ما حد يعرف. ولكن في نفس الوقت خد بالك هو انت كمان مش هتقدر تعرف اذا كان هو كمان شاف الحالة بتاعتك او قرا رسائلك ولا لا. كل اللي عليك تعمله ان انت تروح لاعدادات الواتساب وبعدين تروح للخصوصية. من هنا هتلاقي في حاجة اسمها مؤشرات القراءة، غالبا بتكون متفعلة عشان يظهر عند اللي انت بتكلمه الصحين الزر ان انت شفت الرسالة. لو عاوز تلغيها كل اللي عليك بس تقفل الاختيار ده. بالشكل ده تقدر تشوف الحالة بتاعته وكمان الرسائل من غير ما يعرف ان انت قريتها. الميزة دي بتخليك تقدر تبعت رسالة لأي عدد من الناس بدون ما تدخلهم في جروب واحد، وحتى من غير ما حد فيهم يعرف ان انت بعت نفس الرسالة دي لشخص تاني. بتنفع قوي على فكرة في المعايدات او حتى لما تقول لحد كل سنة وانت طيب مثلا بمناسبة رمضان او العيد، مش هتحتاج تبعتها لشخص والتاني. كل اللي عليك تعمله من واجهة الواتساب هتضغط على الثلاث نقط اللي فوق بعض وبعدين تختار رسالة جماعية جديدة. بالشكل ده تقدر تحدد 256 جهة اتصال موجودة عندك وتبعت لهم نفس الرسالة توصل لهم كلهم ولكن بشكل منفصل كأنك انت بعتها له هو لوحده. المهم في الموضوع ده ان جهات الاتصال دي لازم تكون هي كمان مسجلاك عندها عشان تقدر توصل لها الرسالة دي بشكل صحيح. الذكاء الاصطناعي الخاص بميتا موجود دلوقتي على واتساب او حتى فيسبوك وانستجرام. كل اللي عليك تعمله انك لما تروح لواتساب هتلاقي في عندك الدايرة اللي ملونة دي، ولكن غالبا في بعض البلاد لسه مش متوفرة عندهم فما تستعجلش لو ما لقيتهاش ظهرت عندك. بعد ما تضغط عليها تقدر تتكلم مع الذكاء الاصطناعي، تطلب منه اي طلب يعني يكون المساعد الشخصي بتاعك، حتى يقدر كمان ان هو يرسم لك صور او يعمل لك جدول مذاكرة او خطة يومية للمحتوى. ايا كان الطلب اللي انت عاوزه فهو هيساعدك بشكل كبير. ولكن زي ما قلت لك دايما قبل كده ما تعتمدش على المعلومات الدينية من اي نموذج ذكاء اصطناعي، دور انت بنفسك على المعلومة، عشان بصراحة بشوف تعليقات كتير جدا من النوعية دي. الميزة دي على واتساب هتخليك تقرا الرسائل الصوتية بدل ما تسمعها. يعني لو بعتلك تسجيل صوتي دلوقتي بدل ما انت تسمعه هتلاقي الكلام اللي انا بقوله متفرغ مكتوب تحت الرسالة كده نصيا، تقدر تقرا بالظبط انا بقول ايه في التسجيل طالما صوتي واضح ومسموع. كل اللي عليك عشان تفعل الميزة دي تروح لاعدادات الواتساب وبعدين تدخل على الدردشات، هتلاقي فيها حاجة عندك اسمها نصوص الرسائل الصوتية. لو فعلت الاختيار ده هتقدر تختار اللغة بتاعتك اللي انت بتتكلم بيها وبعدها اي رسالة صوتية بتوصلك بتكون الرسالة تقدر تقراها بدل ما تسمعها. على فكرة اللغة العربية لسه مش مدعومة للاندرويد لحد ما انا بسجل الفيديو ده. هتلاقي اللغة الانجليزية والبرتغالية والاسبانية، اما بالنسبة للايفون فهي متوفرة عندهم اللغة العربية، وصلت عندهم من مدة يقدروا يستخدموها وكمان يقروا الرسائل اللي احنا بنبعتها لهم
باللغة العربية. اما السر ده فهيخليك تغير شكل الواتساب عندك بالكامل. في حاجة دلوقتي اسمها السمات الافتراضية، يعني دلوقتي لو رحت للاعدادات بعدين الدردشات هتلاقي في حاجة عندك اسمها السمة الافتراضية للدردشة. من هنا تقدر تغير شكل الدردشة بالكامل، مش بس الخلفية وشكلها ولكن كمان تقدر تغير شكل الفقاعة نفسها، تتحكم في السطوع وحاجات تانية كتير. انا متأكدة ان تغيير الاشكال هنا هيعجبك بشكل كبير جدا. لو بتحب تحافظ على خصوصيتك فهقولك ازاي تقدر تمنع الرسائل والمكالمات اللي بتجيلك من جهات اتصال انت مش مسجلها عندك على الموبايل عشان تريح دماغك من الاعلانات حتى او الناس اللي بتتصل بيك وتكلمك بخصوص اعلانات. كل اللي عليك تروح للاعدادات في واتساب، بعدين تدخل على الخصوصية، بعد كده بتلاقي فيه اول اختيار عندك وهو اسكات المكالمات من المجهولين. لو فعلت الاختيار ده هتقدر بسهولة اي رقم مجهول او مش متسجل عندك يتصل بيك هيتحول على الصامت تلقائيا ومش هيوصلك منه اي اشعار. اما بقى لو رجعت خطوة لورا كده ونزلت لتحت خالص هتلاقي فيه كلمة عندك اسمها المتقدمة او متقدمة. لو دخلت على الاختيار ده هتلاقي ان انت كمان بتقدر تمنع جهات الاتصال الغريبة ان هي تبعت لك اي رسائل. بالشكل ده تقدر تحمي نفسك من المتطفلين او الناس اللي انت ما تعرفهاش ان هي تكلمك سواء رسائل او حتى مكالمات على الواتساب. ولو بيضايقك قوي حكاية ان انت لما بتبعت او تستلم اي صورة بتكون الجودة بتاعتها ضعيفة، واتساب بتسمح لك دلوقتي ان انت تبعت الصور والفيديوهات بتاعتك بجودة عالية HD. لو عاوز تستقبلها وتبعتها بأعلى جودة كل اللي عليك تروح لإعدادات الواتساب، تدخل على التخزين والبيانات، وبعدين هتلاقي اختيار جودة تحميل الوسائط. لو دخلت على الاختيار ده وفعلت ميزة جودة عالية وضغطت موافق فكده اي صورة انت بتبعتها او بتستقبلها بتكون بأعلى جودة عشان تقدر تحتفظ بيها بجودة واضحة وافضل بكتير من الجودة العادية اللي واتساب تلقائيا بيقللها من عنده. ودي كانت اكتر مميزات واسرار على الواتساب تقريبا ناس كتير جدا ما تعرفهاش. لو انت تعرفها اكتب لي في التعليقات تعرف كم واحدة فيهم، ولو انت ما تعرفهمش خالص فانا مستنية منك ان انت تعمل لايك للفيديو ده وتشترك في قناتي على اليوتيوب، ودعمك ليا شيء انا بعتز بيه جدا جدا. شكرا ليكم دايما وابدا، استنوني في فيديو جديد مفيد جدا جدا بالنسبة لكم، ومع السلامة.